هاك. ها اللحم، ها هذا تاع العيد، حقي تاع العيد. اه حقك كوليه مالك. حقك وحق نور. حقكم. تاعكم. هذا الفخذ تاعكم. اسمع يا غدوه. صح، هذا تاع العيد. غدوه اديني. والله غير الفخذ. ايمن غدوه نروح. السلامة، مرحبا بكم في vlog جديد معايا انا شاناز ياس. وانتي اللي شفتيني اول مرة ماذا بك ديري abonner وفعلي زر الجرس وديري j'aime وكثري لي الجيمات والتعليقات هكا باش يطلع لي ال moral، c'est-à-dire bien sûr tu m'as compris. اليوم اول vlog وماما دخلت، راني في دارنا وفي دارنا ما تقدريش. جابت لي التفاح، بصحتي بصحتي. وفي دارنا اختي الغاشي ما تقدريش ديري vlog في ال calme، لازم يقطعوا البث. اليوم اول vlog رايح يبدا ال vacances تاعي، رانا رايحين البحر. فنشكر كامل البنات اللي تمنيتوني ان شاء الله نلحق بخير. ولا الحكاية اللي فاتت ناكل من ادب الاكل. الحكاية اللي صرات لي معليش، بالك كاش ما كان رايح يصرى لي حاجة كبيرة وجات هكا، الحمد لله قدر الله وما شاء فعل. ميرسي، قدر الله وما شاء فعل، الحمد لله. المهم الطوموبيل خدمتها والحمد لله، ودرك نجوزو ال vacances ونستمتعوا بالايام الحلوة. الايامات ولا غير يجوزوا بالخف، على بالكم déjà كي جيت les problèmes هذوك déjà عندي 5 ايام راحوا direct، وراني قاعدة هنايا شهرين. بديت زعما شهرين بانوا لي بزاف كي réservيت، بصح كي لحقت هنايا راهم يبانوا لي غير شوية. شفتوا معايا هذا المجنونة هذه. لا لا هذه مع الشناوه. رايحة تغطس، تروح تغطس، ناكلو ذا كورنيط. قال سخانه في شو la France ولا هنايا؟ شنو ديري؟ راهي تشوف فيك. قولي la France ولا هنايا؟ ها؟ La France ولا هنايا la chaleur؟ Ici c'est trop. هنا سكاي l'humidité. Oui. تلصق، هذه هي ال problème. Et voilà البنات، اول خرجه واول تبحيره ليا حبيت ن partagerها معاكم ونشاركها معاكم حبيباتي. Bien sûr tu m'as compris، على بالكم باللي نحبكم ونحب نشارك معاكم كلش، برك الوقت خادع راهو خادعني هاد الايامات وال connexion، mais راني réglيت ال problème وان شاء الله رايحة نحط لكم، ماشي نقول لكم كل يوم ومن بعد نولي ما نحط لكمش كل يوم فيديو. ان شاء الله بربي الى ربي قدرني ونلقى الوقت، يعني اللحظة اللي نلقى فيها الوقت ندير لكم مونتاج ونحط لكم فيديو. عندي les vidéos مصورين وعندي مفاجات واحد اخرين راهم جايين ان شاء الله، mais المونتاج راني retard بزاف، فصبروا عليا برك البنات، بالعقل نحط لكم كامل les vidéos ان شاء الله. ونخل تاع الجزائر شحال توحشتو والله يا البنات، الحاجة اللي توحشتها هو النخل هذا. هنا كانوا يضحكوا عليا كي قالوا لي يا القبلية يا الحابسه، زعما هكذاك واحد كي عايش في الجزائر تجيه bizarre كي يشوف واحد يصور النخل يتزوج ان شاء الله ربي يزوجكم كاع، يتصور زعما قدام مقام الشهيد ولا قدام هذاك العود تاع العربي بن مهيدي، ولا زعما تجيهم bizarre. Mais واحد كيكون كيما حنايا هكا بعاد، ولا غير نحب نصور اي حاجة نشوفها في الجزائر نصورها، parce que بلادي صح شابه وتستاهل وتستاهل نتخلعوا فيها. Oui مخلوعه في بلادي و et après وراه المشكل، ما كاش مشكل. هكذا انا عمري حفظت دائما نتبحث في هذا l'Algérie هكذا يديروا فيها الباطيمات بزاف على تبون. Oui لحقنا voilà انا لحقنا يا حسراه. عندي trois 3 سنين ما شفت البحر. La dernière fois c'était وقتاش؟ قبل ما نجي، ياه 3 ans قبل ما نجي. شوف حاله ريحه البحر هايلة، surtout في septembre la belle vie ما كاش الغاشي. سيليما سيد احمد. ماما تصورين، انا نسبك وتصورين. انا ما بغيتش. نردين اروح نعطيك النواظر تروح تغرق. غتخطاس غتخطاس. استنى نعطيك النواظر تروح تخطاس. استنى. حكمي لي هكا، حكمي الكاميرا. صحيت. Non ماشي dégueulasse، عملت كانوا. دوري النوردين هاك، روح تغطس، روح تغطس. كس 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 كس. اعطيله الماء، اعطيله الماء. الله يضحك عليا. قال يضحك عليا. دوك يشرب الماء، دوك يشرب. كل ما تجيه انت يهرب، كل ما تجيه يهرب. ما يحبكش، ما يحبوش، ما يتفاعلش انت مع القطوطه. دوك يعاود يديماري، دوك يعاود يديماري. دودو تروح دودو. دوك يقلع قلع. نعطيك ايفون تاعي، نعطيك. شاهد شاهد. يا تغرق تغرق، ما عندك وين تروح. ما قدرتش. قلبو قلبو، c'est bon c'est bon c'est bon، قلبو. لا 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 لا، قلبو. نحي الخلعة، نحي الخلعة. حاب نموت ولا؟ النهار الاول جاز هايل هايل، ضحكنا وما كناش دايرينها في الحساب، شغل مازال ما بديناش ال vacances bien. اليوم قلنا نروحوا للبحر نبروفيتيو من النهار، والله جا هايل. Qu'est-ce que t'en penses toi؟ Ah oui, magnifique. الخلعة مليحه، تقطع الخلعه. عجبتك؟ Choc. Non, راح لك ال choc؟ non, très Ça va ça va ça va، tranquille. لا rien نديرو. اه ماشي هكا، لازم بزاف حوايج لازم تركبيها. شرح en règle على بالك. هينا كملنا اول يوم في البحر، جازت شابه وغاية. خلاص ما كان والو. شنو جعتا؟ جعنا كاع. جعنا جعنا. جمال جمال هنايا، جمال هنايا، جمال فوق. اش فينا كاع؟ بصح مش normal. بش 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 بش. طاكوس. Et voilà البنات، كانت هذه اول خرجه ليا للبحر، وهذا اول ساندويتش رايحة ناكلو كي جيت للجزائر. يعني توحشت الماكلة تاع الجزائر، راني كي الملهوفه كل يوم ناكل في بلاصة. سامحوا لي برك شهيتكم في الجنه، بصح انا يعني les sandwichs تاع فرنسا ما يعجبونيش الصراحه، ماشي كيما البنه تاع الجزائر. استغفر الله يا ربي، كليت بيتزا carrée، غير جيت نتوحم على بيتزا carrée، بديت بالبيتزا carrée وكملتها بال mariné والطاكوس و tu m'as compris والشوا. اي الشوا حكمت لي عليه، يا لطيف يا لطيف يا لطيف. نقول لكم سلام ويا بنعاش، والفيديو الجاي ان شاء الله استناوني. سلام.